Karim, il se lave le visage. Les enfants, ils jouent dans la rue. Fatima, elle dort. هذا واحد الخطا اللي حتى هو تلامذ في المستوى الابتدائي كيديروه بزاف، وهو انه كيعاودوا le sujet، الفاعل كيعاودوه جوج مرات، كيعاودوا الاسم ديال الشخص او يعني الفاعل كيذكروه، من بعد كيذكروا الضمير. يعني كيقول مثلا فاطمة elle. Non، ما خصناش نعاودو جوج مرات، يا اما نقولوا فاطمة يا اما نقولوا elle، d'accord؟ يا اما نستعملوا le nom ديال la personne الا اولا ديال le sujet الا كنا عارفينو، نقولوا مثلا la famille، les garçons، les élèves، على حساب محمد، سعيد، سلمى، او لا نذكروا le pronom personnel الا ما كناش عارفين شكون. نقدروا نقولوا مثلا il، elle، nous، vous، je، tu، الى غير ذلك. Donc ما كنعاودوش جوج مرات.